Coucou les filles, j'espère que راكم كامل ملاح وكامل en bonne santé. Pour ma part انا لاباس الحمد لله يا ربي. اليوم جيتكم بون نوفيل فيديو، فيديو تاع تروسو de la mariée parce que شفتكم بلي تحبوا بزاف لي سيري تروسو. كي نقرا لي كومونتير تاعكم ça me fait vraiment plaisir كي تقولوا لي j'adore le trousseau تاعك، ملي ورينا كلش كامل واش عندك et tout. du coup نوعدكم بلي كل خطره نوريكم شويه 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 حتى نكملوا كلش. بون لهنايا شوفوا هاوليك لو تروسو تاعي حطيته في لو كوان تاع لا شامبر اي اوب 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 او جبل الفوقه. الحاله مخلطه الفوقه باسكو فيت ما عنديش بزاف ليسباس، حطيته هكا في لو كوان. ما عنديش بلاصه داخل لي فاليز. كاين بزاف حاجات من الفوق راهم في لي ساشي هكذا، كيما هنا ادوات كاين لي بواط تاع لي شوسور تاع صبابط. منا هادوما لي ساك فيهم لا لينجري، فيهم حوايج، فيهم بزاف حاجات. ولتحت لي فاليز لازم دوطخ فاليز باش نخبي كامل واش كاين من الفوق في هذوك لي ساشي، وكامل نشوف كيفاش نورغانيزي روحي اون توكا نوريلكم كلش كي نخبيهم. اليوم راح نفتح معكم هاد لا فاليز اللي راكم تشوفوا فيها هنايا. راح نوريلكم كامل دوزان اللي شريتهم بور لا كويزين، كسا لي طابليي لي ناب، كل حاجه اللي شريتها بور لا كويزين. تبعوا معايا. فوالا راني فتحت لا فاليز وراني شفت هنايا بلي راني دايره فيت كامل دوزان تاع لا سال دو بان، كيما لي سيرفيت كامل لو سيت كيما كنتو تشوفوا هنايا، ودوزان كامل تاع لا كوزين اللي ديتهم معايا، وكالكو بلاد اللي ما كفانيش نحطهم مع الفراش وكامل في لي زوتر فاليز. حبيت جو بريسيز حاجه لي في ونعطيكم ان كونساي فوالا اللي انا درتو. قبل ما نبدا نشري الدوزان تاع لا كوزين، سوا لي ناب لي طورشون ولا سوا لي طابليي اللي يطيبوا بهم اللي يلبسوهم. كان على بالي بلي لا كوزين تاعي لا فايونس تاعها جايه ان فيولي فونسي رايح المارون، ان فيولي جور ان فيولي هكذا نو بلو فونسي كسا، مع البيج مع الفايونس بيج كريم شغل. دوكو شريت قلت لكم شريت لي كولور اللي يقدروا يخرجوا مع مع الاخر مع لا كوزين تاعي. بون لي ناب اون سون فو باسكو انا ان فيت عندي بتيت كيتشينات، عندي ان كوزين صغيره فريمون صغيره جايه لاصقه مع لو صالون، مفتوحه على لو صالون. تسمى لي ناب سا كونط با فريمون، ماشي لازم ندير لي كولور اللي يخرجوا مع لا كوزين تاعي باسكو لا طابل حتكون في لو صالون. المهم فوالا هذا سيتي ان بوتي كونساي. دركا راح نبدا نوريكم كل حاجه بحاجه، نسي نعطيكم لي بري تاعها اذا شفت لهم وين شريتهم. فوالا على بالكم راني فرحانه باسكو فيت كاين شتو كي تشرو عفايس تخبوهم وتنساوهم، كاين حاجات اللي نسيتهم درك راني نديكوفريهم معاكم ديجا صافي لونطون ما حليتش هاد لي فاليز، راني جو ريديكوفر معاكم. وراني فرحانه كاني نوريكم هاد دوزان تاع لا كوزين باسكو فيت انايا لا كوزين سي ما باسيون، نموت على الطياب. كانوا يحطوني توت اون جورني كامل وانا في الكوزينه نطيب ما نكرهش. الوغ ديجا لهنايا راهو يبان لو فيولي، راهم يبانوا لي كولور. الوغ راح نبداو بهدايا هاد لي سويما، اون سيرفييت هكا سربيته طول طون تكون اوتيل في اون كوزين فوالا باش تمسحوا بها يديكم، تمسحوا بها الماعن، تمسحوا بها حاجه مشمخه. جايه بلونش هكا في ليكريتور ولي ديتاي هادوما اون جولي. هذه نورمالمون خلصتها 400 دينار 40,000، ويتباعوا ان بو بارتو. انا شريتهم عند ميزون ناتور، اللي ما يعرفش ميزون ناتور كاين ان بو بارتو، كاين في اجي سونتر شراقه، نسيت تاني واقيل كاين في الجولف، نسيت اكزاكتومون وين، وكاين في لا رue شاراس. يبيع تو سكي ديكو لانج دو ميزون. المهم عنده حاجات بزاف شابين. ديجا لا بلوبار تاع لو لانج دو ميزون تاعي ولا ديكو تاعي اللي شريتها في تروسو شريتها من عنده. فوالا alors deuxième chose c'est هاد les deux torchons. voilà جاي واحد في لو فيولي des rayures en blanc واحد في لو بلون، توجور عند لو ميم ماغازان. نورمالمون خلصتهم سوا 50,000 سوا 60,000 واقيل ولا غير نسيت انتر واقيل 500 ولا 600 ما شفتش اكزاكتومون. جايين دو طورشون هكا فريمون كبار. بون على بالكم تاني دي طورشون تحقوا لي طورشون في لا كوزين، سوا باش تغطوا العجين سوا باش ديروا عفسه تغطوها ولا تمسحوا. المهم دي طورشون سا سير توجور في اون كوزين.
ومن بعد عندكم هاد لو كيت تاع لي غون اللي ترفدوا به حاجه سخونه. جيتو 60000 نورمالمون توجور عند لو ميم ماغازان تاني. جو سوي فيدال هذاك لو ماغازان الحق يبيع حاجه كاليتي وحاجه شابه، سوا في الفراش تاعي سوا في الصال دو بان، لي سيرفييت في لي بلاد، لا بلوبار تاع لو لانج تاعي قلت لكم شريتو عنده. اي فوالا انا بور كاسي او ليو ناخدو في لو فيولي خديتو في لو غري، قلت علاش غير فيولي دخلت لو غري تاني. اي فوالا هاوليك في هاد لي موتيف. بون نكملو توجور في لي طورشون. عندكم هاد لي طورشون كاين نورمالمون 6. هاد لي طورشون ماشي انا شريتهم ماما، شريت ان كيت دو فيه 12 فيه 12 طورشون، عطات لي 6 وغردت 6. فوالا كيما قلت لكم لي طورشون طول طون تستعملوهم توتيليزيوهم وحاجه انديسبونسابل في لا كويزين تاعكم. وهذه سي اون سيرفييت ولا طورشون، مهم لا ماتير تاعها اللي تابسوربي الماء. هذه سي بوكو بلوس اللي تمسحوا بهم لا فيسيل تاعكم باش ما تقعدش مشمخه وتخبوها ايتو. عندكم هاد لو سيت دو 4 طورشون. فوالا 4 طورشون. لا كاليتي تاعو توجور دو كوتون. فوالا فيه 4. كي تشوفوا هكا بون لا علاقه مع لو فيوليا مي عجبوني. كي تشوفوا هكا لي كولور تقولوا لو فير روج لي بلون تقولوا ما يجوش انصامبل، مي جادور. شوفوا كيفاش جاو كيف سي تري جولي. فوالا هذا نورمالمون خلصتو 70700 دينار. عندكم هاد لي طورشون هادو ما جادور. هادو ان فيت درتهم مع واحد لا ناب بلون كاسي. لا ناب شيتها وحدها ولي طورشون هادو ما شيتهم وحدهم. دوك نفتحهم لكم ونوريكم. جو سي با اسكو راهو يبان في لا فيديو كيما اون فري، مي شوفوا سي تري جولي تري كلاس. انا درتو مع اون ناب جايه في البلون كاسي. دوك ابري نوريها لكم. جاي فيه كلكو بايت. فوالا كي تشوفوا تري بيان. فيه لو بيج تاني. سي دو بلون كاسي ماشي سي با دو بلون. سي تري جولي ماشي تاع كل يوم، مي فوالا سي تري جولي كي تحط هكا. نورمالمون هذا شريت 3 ب 60000. ندوزو دركا لي طابليي انا ديت زوج هادية وهاد لا غريز. بور موا سي سوفيزون يكفو. وحده برك تكفي، دي وحده برك تكفيك. راكو حتزيدو تشرو من بعد. فوالا الوغ هادي لا بروميير شيتها 70000 خلصتها 700. 70000 هاي لي كيفاش جايه بلون كاسي فيها كلكو ليكريتور تاعها في الفيولي وكامل. فوالا هذا لو دوزيام هاوليك جاي في لو غري بلون. هذا عند ميزون ناتور، عند قلت لكم المغازان اللي نحبوا نشري عنده كلش بريسك كلش. فوالا كيفاش جايه شيت خلصتها 70700 دينار. ننصحكم لي في لي طابليي تاخذوهم في هاد لا ماتير اللي ما تجوزش الماء كي تكونوا تغسلوا لا فيسيل ولا ديروا حاجه ما تشمخوش روحكم وما يجوزش الماء. فوالا نفتحها. دركا راني حنوريكم لي ناب. بور لي ناب خديت معايا 3 ناب سي سوفيزون تاني. هاوليك زوج ديجا يكفو، انا ديت 3. لا بروميير هايليك انتي تاش اون غري تري جولي. خلصتها 70000 وجايه فريمون كبيره. هذه لا دوزيام ناب اوب بون صافي ريان. هاي لي كيفاش جايه اون ناب سامبل فيوليت. فوالا تري سامبل ما فيها والو كيف انتي تاج و فريمون elle est très grande كبيره بزاف. اسمع جو اسيي دو فو مونطري. هاي لك بون انا ما ديتش هذه المدوره، ديت هذه هاي لك. خلصتها 105000. شريتها عند طاتي كي كان محلول بالك موان باسكو كان داير لي سولد هنا ماهوش ما فيش لي بري تاع لي سولد. بوتيتر موان باسكو طفرتها قبل ما يغلق دوكا وكاين بلاصتو جي في.
Alors faut savoir بلي هادوك لي ناب لي وريت لكم سي دي ناب تاع اون طابل كبيره. هادي تاع لا طابل باس بون تقدر تكون في اون غراند طابل مي بوكو بلوس تاع اون طابل باس. هادي اللي قلت لكم يجوا معاها هادوك لي طورشون باسكو ديجا جايه في لو بلون سال جو سي با اسكو راهي تبان لكم نسيت نفتحها نوريكم ابوبري. alors voilà هاي ليك جايه سامبل بلون كاسي ماشي سامبل فيها دي بتي ديسان فيها هكا دي ديسان ما يبانوش بيان. هذه واتر بروف كي زعما يسيل عليها الماء ما يدخلش داخل لاناب ما يحبطش من تحت. اي فوالا هذه اللي قلت لكم جات تري بيان مع هذوك لي طورشون. هذه خلصتها شويه غاليه خلصتها 3000 دينار شريتها في سنيقة العرايس صحتو هذا. اي اون ديرني حنوري لكم لي سيت دو تابل لي ديت. Voilà, هاد les deux sets de table en gris simple جايين فيهم دي كاري من لو غري فونسي حتى لو غري كلير وزوج هكا بايتي. فوالا هادوما بلا غير نسيت شحال خلصتهم. نسيت فريمون ماشي غالي نورمالمون 25000 الوحده 250 دينار الوحده. هادو شريتهم عند هومنجيو تاع كارفور. هادوما عند جيفي فوالا داير مازال لو تيكي. وهادوما تاني عند كارفور عند هومنجو لي بيلا ديكو فوالا اون روز فيولي جيجي باسكو يبان لكم البنات. انا نقول لكم لحقنا لافان تاع لا فيديو جيسبر تكون عجبتكم جيسبر يكون عجبكم واش بارطاجيت معاكم ديتو دي زيد على لي موديل على لي بري على كلش. مازال حاجه ما وريته لكمش ولا حاجه صغار كيما لو طابي تاع لا كوزين مازال ما شريتوش. نهار نشري حندير لكم اون فيديو سبيسيال نحطها لكم تاع لي طابي وحدها. انا نقول لكم ا بيانتو خلوا لي دي كومونتير خلوا لي دي جيم باسكو j'adore vous lire j'adore lire vos commentaires et je vous dis à la prochaine vidéo. Bisous.